السلام عليكم لا فامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كنتمنى كاملين تكونوا مزيانين. مرحبا بكم نهار جديد، فيديو جديد. فيديو ديال اليوم اخوتي كما غتشوفوا معنا مختلف على فيديوهات اخرين. هاد الفيديو هذا نقدموه لكم اكبر باب. اكبر باب عدلناه 5 متر في العلو، 3 وشي حاجه في العرض. هاد الباب هادي عدلناه لواحد القصر قديم بزاف، تبنى يعني في سنة 1710. وهذا القصر هذا جا لنا نواحية مراكش، من مراكش لهيه. يعني سميتو هذا القصر هذا قصبة بولعوان، للسلطان مولاي إسماعيل. يعني هذا القصر عنده يعني التاريخ كبير، وهما دابا بداو كيديروا ليه الترميم يعني باش يعدلوا فيه بزاف من حاجه. حيت هذا القصر هذا يعني بزاف د البلايص تريبوا فيه بزاف. يعني مهم انا نقدم لكم الباب الاول، ودرت فيه فيديوهات صورت فيه الداخل، هذوك غنحطهم بوحدهم، غنحطهم لكم في فيديو اخر. ونتمنى الا كنتوا اول مره غتشوفوا هاد الفيديو هذا ولا هاد القناه هذا، يعني ما تنساوش تشجعوا القناه، اعجابات ديالكم، اشتركوا في القناة. والسلام عليكم، مع الإبداع ديما الجديد إن شاء الله.
ها انتما احنا وصلنا، احنا في القصر الداخل، الشباب مستعدين للعمل. اعتذر عن الصوت، ما كانش عندي فونيس باش نسمع الصوت في الاول مزيان. المهم انتما كتشوفوا القصر كيفاش عامل، صراحة باقي خصو الخدمة بزاف، خصو الترميم. المهم خليكم مع فيديو. تحياتي، السلام عليكم.
السلام عليكم لا فامي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى كاملين تكونوا مزيانين. مرحبا بكم. احنا قدمنا لكم الباب اللي كنا كنشتغلوا عليها، ولكن وقع لنا واحد المشكل. ماشي وقع لنا، وقع للناس ديال هاد الدوار هذا. ها الباب فين حطيناها كنا غنركبوها، هما عندهم الطريق، ها هو الطريق ديال السياره وديال الطريق ديال الرجلين كيدوزوا من هنايا، ما عندهمش الطريق يعني الجهه هي اخرى. قال لك ما غتركبوهاش، ناضوا معنا قال لك ما غتركبوهاش. المهم دخلوا المسؤولين كذا، قال لك غنخليوها من بعد، ما غنركبوهاش دابا حتى يعدلوا لهم الطريق ولا المهم يديروا معاهم شي حاجه عاد يركبوها. المهم سمحونا، ما كاينش عندنا امكانيات يعني باش نركبوها نصوروها كامله، ولكن الحمد لله حصلنا على بعض الصور، على بعض الفيديوهات. احنا ندخلوهم القناه غتشوفوهم كاملين. الا كنت اول مره غتشوفوا القناه ما تنساوش اللايك، ما تنساوش تشتركوا في القناه، ومع مول الابداع ديما الجديد ان شاء الله. السلام عليكم.